نحبكم بزاف. بديت صايل عليا على بالك. ياسمين عماري فنانة جزائرية. عاشور العاشر. Pas du tout، هي عكس رزان. رزان حاسبه على روحها، انا متواضعة. رزان égoïste، انا نخمم بزاف في l'entourage تاعي، في فاميلتي، في الناس. رزان قبيحة، انا je suis gentille comme personne، donc voilà. التجربة كانت مليحة، c'était une expérience humaine et à la fois expérience علمتني بزاف. للزوج الغنى اكثر. فنانة، انا زدت فنانة. كاين بزاف فنانين اللي حابة ندير معاهم duo، parmi eux بلال، شاب بلال. ان شاء الله انا البوم جديد في فرنسا وانا البوم ثاني هنايا. نحبكم بزاف. يا قلبي شبعت محاين، يا قلبي طريقك ماشي باين، يا قلبي زمان اللي خاين، صرالي صرا عمري لا نبرا. ميرسي.